صباح الخير عليكم البنات، معكم ام نسيم. انا اليوم نضت الصباح بكري، صليت، شربت فنجان قهوه. نسيم نوض الطوموبيل 4 تاع الصباح، ديمارينا ل11 قد قد كنا في المطار الدولي تاع الجزائر العاصمه. تقولوا لي ام نسيم وين بها؟ نقول لكم عند دبي، اتجاه دبي ان شاء الله، عند بناتي توحشتهم بزاف. رحنا مع الاماراتية les hôtesses والمضيفات اللي فيها الله يبارك روعه ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله كل وحده تركب فيها مع الاماراتية هذه وتشوفها. المهم هنا طارت بينا الطياره، راح تطير بينا. نتمنوا لي جولة سعيدة 8 سوايع في السماء، وانا ندعي لبنياتي ان شاء الله ربي يوفقكم وربي ينجحكم. المهم وصلت بخير وعلى خير وشفت بناتي وكنت فرحانة بزاف بزاف، ولقاوني لابسين القبايل ومدايرين les accessoires تاع القبايل، وبنتي الكبيرة هي اللي تسوق في الطوموبيل، وهذيك اللي كانت تصورني ودير لكم فيديوهات تاني معاها. ربي يوفقهم وربي ينجحهم. وجابوا لي واحد البوكي تاع الورد، واش نقول لكم، فيه ال rose، فيه ال blanc، فيه ال grenat، يهبل يهبل. درنا شوية الصباح، رحت طول رقدت، والصباح داروا لي الفطور، داروا لي قسنطيني، وانا تاني ديت لهم شوية شخشوخه، شوية براج، شوية تريده، رفيس. فطرنا وقالوا لي يا ماما دوكا خيري عباية من هادو الزوج. جابوا لي عبايات والخمارات والسكان، انا خيرت هذه الزيتي، ودركا رايحين يديوني لدبي مول. اول خطره راح نشوفوا الحاجة اللي عجبتني لهنا بزاف، الطرقات نتاعهم عراض ونضاف والنظام والترتيب. هذا هو دبي مول، ناس كامل راهي تصور قدام هذا المنظر هذا، وهذه الدار تاع كريسماس تاني كامل يصوروا فيها. انا صورت، درت فيديوهات، بعثت لنسيم باش يشوف وبعثت لمحمد، ربي يحفظهم لي ان شاء الله. ومن دبي مول طول خرجنا لبرج الخليفه. هذا هو برج الخليفة، أول خطرة في حياتي نشوفه، كان أمنيتي أن نشوفه، هاني شفته. إن شاء الله درك يا ربي كمل لي إن شاء الله، إن شاء الله نروح للعمرة ولا حجة إن شاء الله ليا والناس كامل. المهم الغاشي بزاف بزاف من كل الأجناس لهنا، عندهم الهنودة 80%، عندهم بزاف الفيليبيين وعندهم الهنوده. انا tellement الغاشي بزاف ما قدرناش نصوروا مع الغاشي داير برج الخليفة كامل. بنتي الكبيرة والصغيرة راحوا حكموا، داروا réservation تاع la table لهنا في واحد ال restaurant مقابله برج الخليفه. طلي من ال restaurant هذه انت قاعدة وانت تشوفي برج الخليفه. لهنا قالوا لي بناتي ما تاكلي لا الدجاج لا اللحم، راحوا جابوا لي هذا ال plat تاع الحوت هذا، اكلينا ونستناو 20 minutes باش ينوضوا هاد النفرات. 20 minutes تعشينا وقاعدين نستناو والغاشي كامل يستنى. شعلوا هاد النافورات وبداو يشعلوا في الاضواء ويديروا في الموسيقى، والناس كامل قاعدة تصور، حتى انا معاهم قاعدة نصور. بناتي قاعدين يصوروا، ينوضوا النافورات هادو بشوية هكا. وبرج الخليفة قالوا لي بناتي، انا ما عنديش هذه المعلومة هذه، قالوا لي يا ماما كي وصلوا للقمه تاع برج الخليفة واحد ما قدر يبنيها الا واحد الهندي اتطوع باش يبني هذيك القمه الاخرى خلاص نتاع برج الخليفه. كي بناها الشيخ زايد واش عطاه له؟ عطاه له appartement في برج الخليفة وعطاه له visa à vie. المناظر هادو انا شفتهم وتمتعت بهم. نتمنى كل واحدة من بنياتي ان شاء الله تجي وتشوفوا هاد المناظر هادو. واش نقول لكم، نخليكم تشوفوا شوية هاد المناظر الخلابه الرائعه، ونقول لكم بقاو على بخير وعلى خير، وربي لقينا في ساعة الخير، والى الملتقى ان شاء الله.